دركا سويتي في والعصر صدركا صلاة عصرنا قبون تدبت ما جيبو. عن ابي موسى رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نجيج من صلى البردين نمني قبنا لما صلاة جيج دخل الجنة جنة نسين جيج دخل جيب في لما دي داني ميجي كوان سيندرو بصيغة الماضي لآت أوردوا وقلبوا لنكتة وأنشدوا جين دوبا لتحقق الوقوع سينو سوانا في قاتي بكما وان سينيت جادوبا أيانا البرداني جناني قبلت لمان جين الصبح والعصر صبي في أسرين جين. وعن ابي زهير بن عمارة بن رؤيبة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ارجما ربي خجون لقيجي لن يلج النار يدن سين جيني أحد نم تكون لينجي صلى قبل طلوع الشمس صلاته قبل طلوع الشمس أدون سين ودرك صلاته وقبل غروبها أدون ودرك صلاته وابدن سينو يعني الفجر والعصر حسبي في أسري صلاته أسرين دودون قدندين هذا العالم صلاته أبو برد دودون التنبان هذا العالم سوي صلاته وابدن سينو. وعن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال عليه المعتوم على كل أحد أشرره عن دور كوبي خجاي بتبكسم وإن منكم إلا واردها أنت كل يوم بكسن ده يتملين تاني جاء لكني لالنين مدبرني بيخجا أبان فديو حلة القسم جانيني تبقى. وعن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى الصبح وهو في ذمة الله أهدي ربي خيس جرى يجودا فانظر يا ما آدم فرعلا لا يطلبنك الله ربي سنبرباد من ذمته بشيء من ذمته أهدي ساب اللي سوف جتة بشيء وين سنبربادني فرعلا وعن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعاقبون والتريفة فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار ويجتمعون في صلاة الصبح وصلاة العصر ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم الله وهو أعلم بهم كيف تركتم عبادي فيقولون تركناهم وهم عليه جدوبا يصلون فجر صلاة يصلون الفجر يجودا وآتيناهم مثال ندفنه وهم يصلون العصر عليه عصر صلاة جبوا. وعن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إلى القمر مثال نبي برتي فنظرني إلى ليل القمر غرجياج ليلة البدر الكل عفوري فقال نجيا إنكم سترون ربكم إنكم يسنكم يا جرنا جيني سترون ربكم أكد إذني نفت ربي خيسن الكوب تيسن جيني كما ترون هذا القمر أكجيا خنا إجانغر تنين تجيني لا تضامون ولتركب تنجي في رؤيته أركاغرتي ربي خيستي فإن استطعتم يودن ديسن الله تغلبوا ينان انجفتم ودبوا يودن ديسن على صلاة غرتي عصر الرتجي قبل طلوع الشمس على صلاة فجر الرتي قبل طلوع الشمس أدوم بهم رتجي وقبل غروبها وعلى صلاة العصر صلاة عصر الرتي قبل غروبها أدوم بهم رتجي ففعلوا صلاة جنوبا متفق عليه.
وفي رواية فنظر نبي إلى قمر كرجيا ليلة 14 كالكود أفري جتشودا. وعن بريدة رضي الله عنه قال تفسير ليلة البدر 14 تنته جتشودا. وعن بريدة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ربي نجيجي من ترك صلاة العصر من صلاة عصر ديسه فقد حبط عمله لغا بدجيني عمله كل دلقا ساتو جيم. باب فضل المشي إلى المساجد. فلا حجة للمعتزلة في قول من المعصية تحبط الطاعة. حجان انجر معتزلوتا معصيان دليدا بل ليست دليدا تحبط الطاعة عبادة مرة بل ليست يجودا فيه. والمراد من تركها مستهلا لذلك نما صلاة عصر حلال جادي ديسه بانا سن كافرتها ہوئی او جاهدا لوجوبها تكا واجبنا انكارين نما ديسه بانا امو خن مكن مغويات کو جلاتاته وابوتون دلقا صاحبت كافرن تو يچود معدد ملے تکاو مغلب زجری تجيبو زجری غيثتي اونگے جيبو. باب فضل المشي إلى المساجد. باب فضل المشي صدركات منقبض المساجد كرا مسجدو تاتي جيبو اگر واتو مسجدني خوال چال مسجد صديقوفا مسجد الاقصى في مسجد مدينة في مسجد مكة هو لي انغا فدي قداته تقاته مسجد والچال جيرو دنيا تنرا ايغا مسجد صديني في مسجد صدين قفاتو لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد جي سريان سمله هو ولنچالو بكت ولي سمحت ديمو تو تركان في عدد تديم تسنين انغا تركان في ديرت سوام ني ديم يچو آيا. عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم نبي قال نجي من غدا الى المسجد من غدا نمني غنم فتيل المسجد غير مسجدات تجي او راح تكا خغل ديم يجي اعد الله له في الجنه خيستي سافر فيسجي نزولا دكسي كلما غدا او راح كلما غدا ترمغنا مدكيه وراح تكا ترمغل دكيه رب دكسي قبيسه في جريچودا. وعنه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نجي من تطهر في بيته من سودوته ثم مضى إلى بيت إذا غرمنا ربي ديمجي من بيوت الله لا بيت غرمنا من بيوت الله من ربي راته خديمجي ليقضي كغرتي دلبوف جيچي فريضة أكجي سبجة فريدة فردي جي فرائض الله فردي ربي فردي قد الراتات كانت خطواته نتاتي خطواته تركام في إنسان إحداها تكان غرتي ما تركام في لماني جي تحط خطيئة تدلي بوفتو تاتي تكجي والأخرى ترفع درجة تنصدر كان والفوت جي وعنه كنا يناني جا. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال أبي بن كعب الخزرجي قال نجي كان رجل قربان وانصار الراتي تكون تيلما كيف على من سماه نما مقاد بدر اللابن نجي لا أعلم أحدا لم تقل له واركن بيخجي أبعد من المسجد منه أبعد من شفقوت من المسجد مسجد الرا منه قربا سنرة لم تكن مكة سفقون بيخجي وكانت نتاتجي لا تغطئ صلاة خيسا دبرتاتجي فقيل له في المسجد يجو دغاي مسجد خيستي سندبرتو سلامي تكل مسجد متي فقيل له انسان نجامي جيني لو اشتريت ابو ادو بتت حمارا ودل سلا بتت تركبه ودل جاني الحمار ودل اتاني حري دلتو اتان جاني خرمادان حمار جاني حمار ودل يجو تركبه خيزة يابتو في الظلماء دكنا خيزة جيني وفي الرمضاء رواتيس جيني قال قربان نجي ما يسرني أوانا قمتشيس جيني أن منزلي
إلى جنب المسجد إني أريد مالف ننفد أوان انتهي أن يكتب لي نفبري فمودان فدا ممشاي دي من سميل خياج إلى المسجد مسجدك نندم ورجوعي ديبي إنك يالنا بري فمودان إذا رجعت إلى أهلي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فبلغنا ذلك النبي سنة بقيتي فقال رسول الله اركم ربي جيجي قد جمع الله لك ربي ولسيب قبيجي ذلك كله صواب وان تبتي سنند وعن جابر رضي الله عنه قال نجي جابر بن عبد الله الأنصارين خلت البقاع خلت دوان أتاتي البقاع جناني درين قرتي مسجد براد وتاتي جيني حول المسجد مقام مسجداتي جيني فأراد بنو سلمة والربنو بفتح مهملة وكسر اللام والربنو سلمة داني فدن جيني من الأنصاري ثاني مع الجيتي أن ينتقلوا سكونا فرنجي قرب المسجد ليو مسجداتي فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم دبن سنة بالنجي فقال لهم إسان النجي بلغنا نقوي جرجرنا أنكم إسنكن تريدون خفيت أن تنتقلوا سكو قرب المسجد ودانتني قالوا قرب المسجد الله مسجدات قالوا قالوا نعم يا رسول الله فين جر ليو مسجدات قالوا سنجايا قد أردنا ذلك فين جر ذلك سنجايا فقال يا بني سلمة يا الماء والرسلمة دياركم جناني أقيموا دياركم يجور فقال لي بني سلمة يا بني سلمة جيمبو واسف يا يجوز في النداء قولهم لبس الدعاء دياركم منصوب على الإغراء دياركم قدم خيسا تبتاد تكتب آثاركم تكسبوا سنين بريفمتي آثاركم تركان فينتي سنجين دياركم تكتب آثاركم دياركم جنان كنتما خيسا تتعاد جيني تكتبوا آثاركم تركان فينتي سنين بريفم فقوسني يوقع مسجد رفتن جيني فقالوا ما يسرنا حيوان قمتشي سقنادا أنا كنا تحولنا نتقداني خقل تاون كينيا إلى المسجد إلى قرب المسجد قرب يوم مسجد وقالوا نقم مجلسك كان يتجايا وعن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياك والشر نهو نسب محذرون بمسجده وجب قد الغمام يا ذا السارين تله وكمحذر بلا يجعل مغرم به في كل ما قد فصل وكمحذر بلا يجعل محذر مغرم به في كل ما قد فصل هيا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أعظم الناس أجرا جيان سماباتي في الصلاة أبعدهم إليها أبعدهم الرفقو ثانيتي لها قرى صلاة ممشا فأبعدهم أما سخط والذي ينتظر الصلاة الفاء للترتيب باتصال ثم للترتيب بانفصال طلع والذي ينتظر فأبعدهم غتيان جي طلع والذي ينتظر الصلاة حتى يصليها مع الإمام أعظم أجرا من الذي يصليها ثم ينام سبحان الله